ايه لازمة الحماية الرقمية مادام الهاكرز كده كده يقدروا يوصلوا لي؟ انا بقى بينزل لي اعلانات اباحية كتير فجأة، مش عارف جات ازاي واوقفها ازاي. هو انا ممكن حد يشوف من الكاميرا والمايك بتوعي؟ كل دي واكتر جمل بنسمعها وبنقولها كتير جدا، وهي جمل واسئلة مهمة. وفي الحلقة دي هنتعرف ونرد على الأسئلة دي وعلى الأسباب اللي ممكن تكون ورا تصرف الأجهزة والإيميلات بغرابة. فلو عندكم أي جهاز إلكتروني الفيديو ده علشانكم. أهلا بيكم في حلقتنا الثالثة من كبسولات مساحات الرقمية. الحلقة دي هتبقى عن البرمجيات الخبيثة أو المالوير. المالوير هو أي برنامج أو كود بيتضاف أو يتغير أو يتمحي من برنامج في السيستم عشان تأثر على سلوكه بشكل سلبي، وبالتالي تأثر على الأجهزة أو البيانات المستهدفة. الاستهداف ده ممكن يكون عن قصد، زي المشاهير، الصحفيين، الفئات المهمشة، أو استهداف غير مقصود، يعني يكون المالوير ده انتشر على مجال واسع وإصابتنا بيه كانت تحصيل حاصل. واللي بيعملوا ده بيكونوا هدفهم بالأساس الحصول على المال وتدمير البيانات، وبيعملوه إما عن طريق الاتصال بالإنترنت أو عن طريق وصولهم للجهاز فعليا. إجمالا وقبل ما ندخل في التفاصيل، مهم نتفق إنه مفيش حاجة اسمها بيئة مخترقة 100% ولا أمان 100%، وإنه مفيش مجرم إلكتروني يقدر يوصل لمعلومة انتوا ما نشرتوهاش على الإنترنت إلا لو وصل للجهاز فيزيائيا واخترقه. أول وأشهر حاجة هي الفيروسات، وهي برمجيات خبيثة بتخبي وبتلزق نفسها مع ملفات تانية، وبتبقى في صورة ملفات برضو لكن شكلها غريب. زي مثلا مفترض انك تحمل ملف صيغته PDF، تلاقي بعد ما حملته الملف مكتوب عليه pdf.exe. هنا تعرف ان الملف ده فيروس ومش هيشتغل الا لو احنا شغلناه بنفسنا، زي اني ادوس على الملف. وده بيتنقل عن طريق مشاركة ملفات بطرق مش امنة، سواء عن طريق التحميل، الفلاشات او USB. وده بيأثر على الكمبيوتر عن طريق الغاء او افساد ملفات عندكم او التأثير على ملفات اساسية في السيستم، وبالتالي بيخلي الكمبيوتر غير صالح للاستخدام. طريقة الحماية منه هي استخدام مضادات الفيروسات أو أنتي فيروس مضمون ومش متهكر، والاهتمام بتحديث البرامج دي وعمل مسح دوري للجهاز ومع كل نقل للملفات. نيجي لتاني حاجة. اليونان لما جم يحتلوا مدينة طروادة عملوا حصان كبير كهدية وملوه جنود، وأول ما دخلوا الهدية دي داخل المدينة الحصان اتفتح ونزل منه جيش احتل المدينة. ده بالظبط البرمجيات الخبيثة من نوع تروجان أو أحصنة طروادة بتعمله. انتوا بتنزلوا شيء على أساس انه صورة، لعبة، برنامج، أي حاجة شكلها حميد. مجرد ما ننزلها ونختار نشغلها بيعمل أي حاجة هو مخبيها، من سرقة البيانات زي اليوزر نيم والباسورد، وصولا لأنه بيقفل الجهاز وبيطلب فدية، ودي هنعرفها بعد شوية، لتدمير الملفات وهكذا. وده برضو بيتم محاربته عن طريق استخدام الانتي مالوير او مضاد برمجيات خبيثة. نرجع لفكرة طلب الفدية. دي برامج خبيثة من العيار التقيل اسمها رانسوموير، يعني برامج طلب الفدية. ممكن تيجي عن طريق الايميل او لينك دوستوا عليه وجرجركم لتحميل حاجة بدافع ان هي مهمة او انتوا محتاجينها، واول ما تحملوه وتفتحوه بيتقفل الجهاز وبيطلع رسالة انه هنرجع لكم بياناتكم لما تدفعوا 200,000 جنيه. ده هدف واضح، الحصول على المال عن طريق السيطرة على البيانات والجهاز. وده له حلين: حل في ايدنا وهو اني اخد لحظة قبل ما ادوس او احمل اي حاجة من اي مصدر والسلام، وحل تاني عن طريق برمجيات وحوارات كبيرة بيحلها مبرمجين ومختصين في ده. وعشان كده في كبسولاتنا اللي فاتت أكدنا على تحميل برامج من أماكنها الرسمية. عندنا حاجة كمان قريبة من الفيروسات، هي الديدان، ودي بتفرق عن الفيروسات إن هي بتتوالد ذاتيا داخل الأجهزة بدون تدخل مننا، وبتنتشر زي السوس عن طريق فرض نفسها في الثغرات اللي ممكن تكون موجودة في السيستم علشان استخدامنا برامج متهكرة.
هي متصممة عشان تعمل تخمة لبنوك المعلومات أو السيرفرات اللي بنتواصل معاها لما بنفتح الويب، وبتأثر على تردد النت بتاعنا أو الباندويث. ودي برضو ممكن نحمي نفسنا منها عن طريق مضادات الفيروسات، والأهم هي إننا نبعد عن البرمجيات المشبوهة اللي من أبو بلاش، وما نحملش أي ملف من الإيميل من غير ما أبقى متأكد من الراسل، وما نضغطش على إعلانات أو نحمل ملفات من جهاز لجهازنا من غير ما نعمل مسح أو سكان بالأنتي فيروس. ده كان الجزء الأول لبعض أنواع البرمجيات الخبيثة، واللي مهم نعرف نفرقها عن بعض عشان نعرف نخلص نفسنا لو اتصابنا، ونعرف ايه اللي نعمله علشان ما نتصابش بيها. في الحلقة الجاية هنتعرف على أنواع تانية منتشرة، والحيلة الأساسية اللي بيستخدمها المخترقين عشان يحققوا غرضهم، والنصايح الستة اللي ممكن بيها نحمي نفسنا.